Salam alaikum. Donc, d'abord, l'univers plus, deuxième année collège, les nombres rationnels. Et dans la leçon 3, donc le manuel, page 44. يكفي أن يكون عندك مانيوال وتبقاو تبع إن شاء الله وغتفهم كلشي. كلشي كاين تما اون ديتاي. بور لا مولتيبليكاسيون إلا عرفنا نديرو لا سامبليفيكاسيون حيت سبقنا لاديسيون إلى سوستراكسيون. إلا عرفنا نديرو لا سامبليفيكاسيون هو ساهل حيت ما عندوش ما كنديروش لو دينوميناتور كومان. دونك بلا بروبريتي 1 pour multiplier deux nombres on multiplie les numérateurs entre eux يعني كنضربوا البسط في البسط et les dénominateurs entre eux المقام في المقام. A sur B, donc A sur B c'est un nombre rationnel fois C sur D. هنا عندي le produit كنديرو A fois C sur B fois D. سواء كان لو دينوميناتور كومون سواء ما كانش ما كيهمناش وما كندويوش عليه هنا. إلا خدينا لي زيكزامبل اللي كاينين تما 2 sur 5 fois 7 sur 3. 2 sur 5 fois 7 sur 3. إذا كنديرو 2 fois 7 et le dénominateur fois le dénominateur 5 fois 3 égale à 14 sur 15. إذا حنا حسبنا le produit. 2 sur 5, le deuxième exemple, 2 sur 5 fois moins 7 sur 3 est égal 2 fois moins 7 sur 5 fois 3. إذا نلاحظ عليكم راه موان كاين اللي كيبقى غادي واحد شويه كيطير داك الموان كيولي عندك كلشي خطا لأن موان 7 فوا 2 هي موان 14 حيت عندي بليس فوا موان هي موان لي سين بوحدهم ولي نو بوحدهم سور 15 دونك كتبقى موان 14 سور 15. ليكزارسيس زايده واحد الحاجه تما في داك ليكزومبل هو ان هاد موان الا ما بغيتيش تحطوه هنا تقدروا ترجعوه هنا وديروه على السطر الا بغيتي سينو راه الا خليتيها هكا راه صحيحه موان 14 سور 15. كاينين دي غومارك دائما هاد لي غومارك كيصححوا لك دوك الاخطاء اللي غادي توقع فيهم. La remarque, on applique la règle du signe du produit. Et dans la règle du signe du produit, on a fait les signes. Quand on a مثلا moins fois moins qui est plus. Quand cela est possible, il est préférable de simplifier avant d'effectuer les multiplications. هذه هي أهم حاجة كنوصي عليها. Il est préférable. ما بغيتش نقول كاع أنا أوبليجي باش مي نختازلو قبل ما نحسبو. اكزامبل باش نوضح لكم اكثر. دابا عندنا مثلا 2 fois 7 هذا اكزامبل سامبل 2 fois 7 2 sur 5 fois 7 sur 4. اذا غنديرو 2 fois 7 sur 5 fois 4. هنا كاين اللي غادي يمشي يدير 14 sur 20 وخصو يختازل من بعد. ولكن علاش هاد لا غومارك اش كتقول لك ندير 2 fois 7 مازال ما غنحسبش وندير 5 fois 2 fois 2. هاد 4 كنديرها لا ديكومبوزيسيون كنفككها باش نختازل ب 2 وتبقى ليا 7 sur 10 بلا ما نحتاج نمشي نحسب. سورتو الا كانوا دي غرون نومبر الا كانوا اعداد كبار كيولي صعيب عليا باش نختازل وإلا ما كنتش كاع ضربت الاختزال راه ما نقدرش نختازل. غنمشي لي كا بارتيكولي ملي كنضربو ان نومبر ديسيمال باغ ان نومبر راسيونيل عندكم 3 بوسيبيليتي باش نشرح لكم داكشي اللي مكتوب تما شنو كيعني ان في لو برودوي نقدر نلعب بلي نومبر. الا عندي ا سور بي فوا سي يعني هذا مكتوب على شكل كسر نقدر ندير ا فوا سي وديك الساعه نقسمهم على بي لو ريزولتا على بي. نقدر ندير ا نخلي ا ونقسم السي على بي. اذا كنلعب هاد لو دينوميناتور نقدر ندير هذا وهذا ماشي بحال بلوس او موان ماشي بحال بلوس او موان حتى في لا ديفيزيون. هنايا نديه هنا لو برودوي كيسهل لي هاد الامور هادو. نقدر مثلا نحسب ا سور بي هي الاولى اذا كنحسبوا ا سور بي ولو ريزولطا اللي كيعطينا عاد كنضربوه في سي.
اذا هاد كلهما دي بوسيبيليتي نخدمو بهم. نمشيو لي زيكزامبل باش نفهموا اكثر اشنو كيعني هادشي. لو بروميير اكزامبل 2 sur 4 2 sur 4 fois 6. اذا هنايا غنديرو 2 fois 6 و 4 fois، حيت هاد 6 غتقدر ديرها 6 sur 1. عندك الحق. 4 fois 1 كندير 2 fois 6. مازال ما غنحسبش، علاش؟ حيت قال لي هاد 4 هي 2 fois 2. دونك جو سامبليفي باغ 2 كتبقى ليا 6 sur 2 هي 3. نقدر حتى نفرق 6 وندير فيها 2 fois 3. المهم خصني ما يكبرش ليا العدد. لا دوزيام اكزامبل 6 sur 3 fois 5. 6 sur 3 fois 5. اذا هنايا غنديرو عاوتاني 6 fois 5 sur 3 وندير لا سامبليفيكاسيون. 6 هي 3 fois 2 كنفكك هاد لي نومبر fois 5 sur 3. جو سامبليفي باغ 3 كتبقى ليا 5 fois 2 هي 10. La troisième, le troisième exemple, 2 sur 3. 2 sur 3 fois 6 est égal, donc 2 fois 6 sur, donc il y a 2 sur 3 fois 6. 2 fois 6 sur 3 fois 1, il y a 3. On dit là, 2 fois 6, on dit la décomposition 3 fois 2 sur 3. Je simplifie par 3. Il y a 4. Donc le résultat est 4. غنمشي la division. إلا ضبطنا مزيان la multiplication. La division غتمشينا simple. علاش؟ حيت إلا قلنا la définition de l'inverse d'un nombre rationnel AB et le nombre rationnel qui vérifie A sur B fois Q. هنا l'inverse راه دويجه دوينا عليها في الاول، دوينا عليها حتى في بروميير اني كولاج. A sur B كنقلبو كيولي B sur A. هذا هو l'inverse. ما كنبدلو لا لي سين والو. هذا داير هكا كنقلبو كيولي هكا. لانفيرس ديالو ماشي متساويين ولكن لانفيرس دو A sur B. اذا لانفيرس ما كنديروش A sur B كما كيديروا بزاف ديال لي زيليف. هذه خاطئه، ما متساويينش. كنقولوا لانفيرس دو A sur B et B sur A هو لانفيرس. علاش دوينا على لانفيرس؟ حيت غنحتاجوه في لا ديفيزيون. فإلا عندنا إلا مشينا لاباج 45، دونك هادو كلهم دي زيكزامبل في 45 كيقول لك بلي لي زانفيرس، يعني باش كنعرف لانفيرس صحيح. إلا خدينا مثلا باش نوضح لكم مزيان شنو كتعني دوك لي غومارك ديك لا ديفينيسيون. إلا خدينا مثلا 3 sur 4 لانفيرس ديالها شنو هي؟ هي 4 sur 3. إلا ضربناهم بيناتهم كيعطيونا 1. 4 4 3 3 ايكال 1. ماشي زيرو، ملي كتختزلو كلشي راه كيبقى 1. اذا باش نقولوا واحد لو نومبر هو لانفيرس ديال الاخر، خاص الا درت البرودوي يعطيني 1. سورتو فاش كيكونوا دي نومبر ما باينينش، بحال دابا 2 فوا 0.5. بزاف دابا غايقول لك هادو نو سون با دي نومبر انفيرس، عطاونا 1 يعني هادو راه انفيرس. علاش؟ حيت 0.2 هي 2 sur 1 و 0.5 النص هي 1 sur 2. ها هي ولات دابا باينه. اذا راه ماشي ضروري تكون واضحه ليا باش نعرفهم دي زانفيرس، خاص غير لو برودوي يكون كيعطيني 1. غنمشي لا غومارك. دونك ان نومبر راسيونيل اي سون انفيرس سون دو ميم سين. اللي قلت في الاول ما كنبدلوش لي سين. الا كان 3 sur 4 بوزيتيف حتى الانفيرس ديالو كيكون بوزيتيف، ماشي بحال لوبوزي. لوبوزي هو اللي كنبدلو فيه لي سين وما كنقلبوش هو، حيت لوبوزي ديال 3 sur 4 هي موان 3 sur 4 كنبدلو غير لو سين. هنا الا كان موان 3 sur 4 لانفيرس ديالو هي 4 sur موان 3. كان هذاك نيجاتيف هذاك نيجاتيف، كان هذاك بوزيتيف حتى الاخر كيكون بوزيتيف. اون نا با زيرو نا با دانفيرس. هنا اهم حاجه دائما تعرفوها في لي نومبر ان زيرو هي 0 sur 1 ياك، ولكن راه ما كايناش 1 sur 0. هادي ني با ديفيني. الزيرو ما عمرو يكون في لو دينوميناتور. الا قلتي لهم في الدار دابا نقصر خبزه على والو راه يقول لك شويه انت راه ما نعسيش مزيان.
1 sur 2 ما يمكنش تكون عندي واحد الحاجه نقول لك ما نقسمها علاش غتقسمها على والو، ما يمكنش. اذا زيرو مازال الا قلتي ما عندي والو باش نقسمو عليكم، يعني زيرو على 100 واحد غتعطيك زيرو. دونك اتونسيون لهاد القضيه هادي. ne pas confondre l'inverse et l'opposé. دونك هو اللي دويت عليه حتى هو في الاول. l'inverse ديال 3 sur 4 هي 4 sur 3، ولكن l'opposé de 3 sur 4 هي moins 3 sur 4. l'opposé كنبدلو غير ليسي، l'inverse كيتقلب le nombre. Exemple. Donc l'inverse du nombre 3 est 1 sur 3. L'inverse du nombre rationnel moins 2 sur 5 هو 5 sur moins 2. Donc هي اللي مكتوبه عندكم تما، ولكن داك موا غير باش نفهمو مزيان. Donc l'inverse de moins شنو هو داك لو نومبر moins 2 sur 5 et EST 5 sur moins 2 نورمالمون. ولكن هاد موا نقدر نحيدو هنا ونحطو الفوق، ما عنديش مشكل، لان ناقص نقدر نطلعو كيما نحطو الفوق ولا نهبطو لتحت. غنمشي لوكوسيون دو نومبر راسيونيل. دابا علاش هادشي كامل اللي نوضنا على لانفيرس؟ كنهضروا على لانفيرس وحنا بغينا لا ديفيزيون. Donc divisé par un nombre rationnel non nul revient à multiplier par son inverse. باش نوضحوا اكثر، الى خدينا a sur b، الى خدينا a sur b un nombre rationnel a sur b divisé par c sur d اش كيعطينا؟ revient à multiplier هذا le premier nombre هذا le deuxième nombre. كنبداو من اليسار a sur b كنقلبوا القسمه للضرب، ولكن هذا كنديروا ليه لانفيرس كيولي d sur c égal à a fois d sur b fois c. اذا هكا كنحسبوا لا ديفيزيون دو نومبر راسيونيل. هذاك الشيء اش كنا كنهضروا على لانفيرس، لان هذا ملي كنحولوا لا ملتيبليكاسيون كنديروا ليه لانفيرس. واحد الحاجه اخرى بغيت نوصلها لكم، راه بحال هادي a sur b sur c sur d، هادو راه بحال حتى هادي كنديرو a sur b fois d sur c. عوض ما كنديرو الكسر كنديرو القسمه، اذا عندهم نفس المعنى. Exemple. Donc 5 sur 7 divisé par 3. إذا 5 sur 7 divisé par 3. ما كنزربش، هي 5 sur 7 divisé par 3 sur 1. حيت 3 هي 3 على 1. كنحولها لا multiplication 5 sur 7 fois l'inverse de 3 sur 1 هي 1 sur 3 est égal à 5 fois 1 sur 7 fois 3 est égal à 5 sur 21. Donc هذه هي العملية الأولى. La deuxième exemple 7 sur 3 divisé par 5 sur 4. La même chose, il y a 7 sur 3 fois l'inverse مقلوب ديال 5 sur 4 il y a 4 sur 5 égal à 7 fois 4 sur 3 fois 5 est égal à 28. إذا هنا ما اختزلتش حيت ما عنديش الاختزال sur 15. Donc 28 sur 15. غنمشي ندير واحد دو زيكزارسيس اذا في لي ميثود اي تكنيك. ماشي باش زوين لينيفير بلس دائما كيسالي بلي ميثود اي تكنيك، يعني كيفاش كتحسب. دونك لا باج 46 لا باج 46 عندنا واحد لو نومبر، واحد لو برودوي دو نومبر 6 في لينونسي 1 sur 6 sur 35 fois 25 sur 4. دايرين لكم تما دو ميثود. لا ميثود الاولى اننا كنحسبوا عاد نختازلوا، والثانيه كنختازلوا عاد كنحسبوا. وانا كنفضلوا دائما نختازلوا قبل. اذا انا غنفضل الاختزال هو الاول باش ما يكبرش ليا العدد. دونك 6 fois 25 sur 35 fois 4 est égal donc 6. شنو غندير؟ كنشوف الفوق والتحت. إذا 6 غندير فيها 3 fois 2، 25 غندير فيها 5 fois 5، 35 غندير فيها 7 fois 5،
و 4 غندير فيها 2 فوا 2. دونك جو سامبليفي باغ باردون كاينش دونك 7 ما كايناش الفوق، كاينه 5 5 كاينه 2 2 كتبقى لي 3 فوا 5 هي 15 سور 14. هنا كنحبس ليكسبرسيون ماشي بحال الا مشيتي حسبتي، فالا شفتو دابا انك الا مشيتي حسبتي خصك عاوتاني تختزل، وكاين اللي ما كيعرفش يختزل بزاف غادي يجيو لي نومبر صعاب. غنمشي لينونسي 3 اللي فيه لا ديفيزيون، لينونسي 2 حتى هو راه علمتكم لي ديتاي تما بحال لينونسي 1. لينونسي 3 موان 2 sur 5 ديفيزي بار 7 sur 3. اذا هنا كنحولوا ما نساوش موان 2 sur 5 فوا لانفيرس مقلوب ديال 3 sur 7 ديال 7 sur 3 هي 3 sur 7 ايكال موان 6 sur 35. هنا ما كايناش لا سامبليفيكاسيون، كنحسب 2 فوا 3 6 موان خاصو يبقى 5 فوا 7 هي 35. نتمنى انكم استفدتوا من لا فيديو، ونتلاقاو في لا فيديو ديال لي زيكزارسيس ان شاء الله.